السلام عليكم، معكم الشيف كيكان. جاتكم اليوم وصفة المرقة تاع الطعام تاع البلوط. نبداو نحطو الزيت، نحطو زوج مغارف الزيت، نحطو البصل، نحط الزيت ونخلوه يتقلى، نحط ال poulet. حبيت ديرو ال poulet. واش نزيد نحط؟ حطيت البصل، حطيت زوج مغارف الزيت، حطيت زوج مغارف الزيت، ندير الفلفل، voilà، ندير شوية الحميصه تاعي منفخه ماشي طيبة. نحط هنا الفول اليابس تشمختو، نحيتو الماء تاعو، نعاود ندير هنا الفول. الفول يتقلى الفول تاعي هكا، كي يتقلى الفول مع البصل مع شوية ال poulet، جناحتين، تحطو جناحتين، ديرو طعام تاع البلوط bien. نزيد شوية عكري، هي مرقه حمراء، تجي المرقه حمراء، الفلفل بالملح، ندير شوية ملح، الملح ندير هكا الملح المرقه، ومن بعد نشوفو نخصو نزيدو. دوك من بعد هاي تتقلى القدرة تاعي. نضيفو الخضرة، يتقلى ال poulet مع الفول اليابس، شوية حميصه، voilà. نزيدو نديرو زروديه، نضيفو زروديه، قرعه، نحطو زروديه هكذا، حطه بطاطا، كي تتقلى القدرة bien نخليها تتقلى مليح، نزيد نضيف لها شوف اللوبيا manchon. طعام كي شمختو زوج كيسان تاع الطعام تاع الشعير والبلوط. هذا الشعير والبلوط غسلته، كي نشف من الماء تاعو راح نديرو شوية الزيت، قيس الغرفة الصغيرة تاع الزيت، ندير له هكذا هكذا، ندير له هكذا، راح نديرو في الكسكاس يفور، نديرو هكذا. انا كي دير زوج كيسان، نتوما كيما تحبوا، تحبوا ديروا زوج كيسان، تحبوا ديروا ثلاثة، كل واحد افراد العائلة تاعو كيفاش يحب يطيب طريقه الطعام. الطعام تحبي على حساب العباد اللي عندك في الدار. دوكا هنايا راكم تشوفوا في la sauce تاعي اللي كنت ندير تاعي مقبل، درت بطاطا زروديه، درت القرعة، درت ال poulet، درت الحميصه، درت الفول اليابس، حطيت الطماطم مصبره، الفلفل، قرفه، ملح. راهي تتقلى كما راكم تشوفوا، راهي تتقلى هنايا. شوف الله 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 الله، الريحة تشهي. كي تتقلى bien نمرقها، نروحو فاصل ونواصل. هاني طعام طايب، دوكا نحطو لهنا كما راكم تشوفوا. طعام ما نسيت ما قلت لكمش، طعام فتناه بالملح، كي جيت نطيبو ما درتلوش الملح. الطعام تاع الشعير والبلوط ما يحبش الماء بزاف، شمخوه هكذا. voilà. نشمخوه، نخلوه يرتاح. كي نخليه يرتاح شويه، كي يشرب الماء تاعو، ندير له شوية زيت، نعاود نفورو. هنا المرقه تاعي، راكم تشوفوا في المرقه، المرقه تاع طعام خاثره، الله يبارك. ونتلاقاو في طاولة التقديم. طعام وجدته طاب، راكم تشوفوا فيه بالخضره، المرقه تاعو خاثره، الله يبارك، جات بالخضره، بالفول واللوبيا، خضرة كاع، واللبن، اللبن يتمشى معاه اللبن. الطعام، راني نقول ونعاود، تاع الشعير والبلوط، درتوه بالزيت الزيتون والخضره. شوف، الله يبارك، شو راكم تشوفوا الوصفة تاع الشيف كيكا، خفاف. نكون ان شاء الله في الاعجاب، ان شاء الله نكون خفيفة عليكم. دعموا الشيف كيكا والسلام عليكم.